لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا مع تتمة درس خصائص الحيوانات وتفاعلها مع المحيط أو مع تفاعلها مع البيئة. إذا كنا قد أنجزنا أنشطة الصفحة 11 وكذلك أنجزنا الصفحة 12. الآن سوف نحاول تتمة هذا الدرس مع الصفحة 13. إذا أذكر سلوك الحيوانات المناسبة لكل صورة: سبات شتوي، كذلك عدوانية، هجرة، وأخيرا تزاوج. إذا كل صورة تعبر عن سلوك معين لهذه الحيوانات. إذا نحن انطلاقا من الصورة سوف نحاول أن نحدد هذه السلوكات للحيوانات. بالنسبة للصورة الأولى أو الصورة 6، قردان. إذا كتلاحظوا الصورة ديال هذا القردان في حالة غضب. إذا في حالة غضب إذا هناك شجار بين هذه الحيوانات، ربما يكون عن سببه التزاوج أو تطفل حيوانات أخرى على محيطها أو شيء من هذا القبيل. إذا غضب هذه الحيوانات يدل على عدوانيتها. إذا السلوك التي تقوم به هذه القردة أو هذان القردان هو العدوانية. إذا السلوك هو العدواني. بالنسبة للصورة الثانية نلاحظ هناك زوجان من الذئبان أو ذئبان. إذا فالصورة توضح على أن على أنه يقع تزوج بين هذين الزوجان أو الذئبان. إذا السلوك الذي يقوم به هذان الذئبان هو التزاوج. بالنسبة للصورة الثالثة فنلاحظ مجموعة من طائر النحام الوردي في حالة هجرة. إذا في حالة هجرة بحثا كما قلنا عن الدفء أو الطعام أو التوالد. إذا هناك أسباب كثيرة وراء هذا السلوك. إذا السلوك الذي قامت به هذه الطيور وهو الهجرة. وأخيرا نلاحظ دبا قطبي. هذا الدب القطبي نائم وهو في سبات شتوي. إذا قلنا وسبب هذا السبات الشتوي أي أنه بسبب شدة البرد وكذلك نقص الطعام. إذا هذا هو الذي يدفع هذا الدب القطبي إلى القيام بهذا سلوك السبات الشتوي. إذا كل سلوك الذي تقوم به الحيوانات وراءه أسباب معينة، كل حسب خصائصه وحسب ظروفه الوسطية أو التي يعيشها. بالنسبة للسؤال الرابع: أحدد الفريسة والمفترس في الصورة وأصنفها وأكمل بما يناسب. إذا فكما كنلاحظوا في الصورة 10 نمر وغزالة. إذا النمر يطارد هذه الغزالة لكي يمسك بها ويتغذى عليها. إذا المفترس في هذه الحالة هو النمر والفريسة هي الغزالة. إذا هناك بعض المصطلحات التي يجب علينا أن نقوم بملئها في هذا الفراغات، وهي أولا الهروب، القوية، الضعيفة، الأنياب والمخالب، وأخيرا السرعة. إذا سوف نحاول أن نضع هذه المصطلحات أو هذه المفاهيم في مكانها الصحيح لنحصل على جمل مفيدة توافق هذه الصورة. إذا قلنا المفترس هو النامر. إذا قلنا من خلال الصورة فهو الذي يطارد الفريسة. إذا المفترس هو النامر والفريسة في هذه الحالة هي الغزال. إذا بماذا يتميز النمر؟ إذا يتميز النمر بالسرعة. إذا للنمر سرعة كبيرة، وبالبنية القوية. إذا هي التي تساعده على اصطياد فرائسه بقوة. ويتوفر على كما شفنا هنايا قمنا بالتكبير ديال هذه الصورة نلاحظ على أنه يتوفر على أنياب ومخالب حادة. أنياب ومخالب حادة تمكنها من اصطياد هذه الفريسة بسهولة. إذا وكذلك كما قلنا يتميز النمر ببعض الخصائص، فكذلك الغزالة تتميز كذلك ببعض الخصائص والبنية. إذا تتميز الغزالة بالبنية الضعيفة. إذا كنلاحظها في هذه الصورة. إذا ضعفها هو الذي يسمح لهذا النمر باصطيادها. إذا تتميز الغزالة بالبنية الضعيفة وتلجأ إلى الهروب أو الاختفاء عندما تحس بالخطر. إذا باش نوضحوا هذه المسألة جيد، إذا من خلال الصورة نلاحظ أن هناك حيوان النمر الذي ينقض على الفريسة وهي الغزالة. إذا المفترس هو النمر والفريسة هي الغزالة. إذا وهذا يشكل سلسلة غذائية في هذه الغابة. إذا النمر يتغذى على الغزالة. إذا هذه سلسلة غذائية، وكذلك كما قلنا فالغزالة تتغذى على العشب. إذا حصلنا على سلسلة غذائية. إذا العشب يؤكل من طرف الفريسة. إذا أردنا أن نقوم بتشكيل سلسلة غذائية في هذه الحالة، إذا الغزالة تتغذى على العشب والنمر يتغذى على
الغزالة، والنمير يتغذى على الغزالة. إذن فهذه سلسلة غذائية بسيطة. إذن إذن قمنا باكتساب مجموعة من المكتسبات الجديدة انطلاقا من هذا الدرس: خصائص الحيوانات وتفاعلها مع البيئة ومع محيطها المعيش. إذن تعيش الحيوانات في وسط طبيعي يؤمن لها ظروف العيش الملائمة. إذن أي حيوان في وسط طبيعي فهي تعيش فيه إذا توفر فيه كما قلنا شيئان: إذن التغذية والمأوى. إذن هذه هي الظروف الملائمة لعيش أي حيوان في وسط مثلا في وسط معين. لكن أحيانا تضطر بعض الحيوانات إلى الهجرة. إذن في ما نشوف هذا السلوك الذي قامت به هذه الحيوانات فوراءه مجموعة من الأسباب. كما قلنا كل حيوان حسب خصائصه أو حسب ظروفه أو حسب ما يعانيه مثلا في ذلك الوسط الأم، إلى مناطق أخرى بحثا عن ظروف مناسبة مثل الأكل والدفء. وكما شفنا في الصفحة 12 تهاجر مثلا الجواميس الإفريقية بحثا عن الطعام، طيور بحثا عن الدفء والطعام، سمك السلمون من أجل التوالد، وكذلك السبات الشتوي الذي تقوم به بعض الحيوانات كالدب القطبي بسبب شدة البرد ونقص الطعام. إذن كل سلوك يقوم به حيوان معين فله أسبابه. وتهاجر الطيور شتاء وصيفا، كما تهاجر الأسماك بحثا عن المناطق الدافئة للتوالد كسمك السلمون مثلا. وتلجأ الحيوانات الأخرى إلى السبات شتاء عندما يقل الطعام كالدب القطبي مثلا ويشتد البرد. وتدخل الحيوانات في علاقات غذائية فيما بينها. إذن أي علاقة غذائية بين هذه الحيوانات تسمى سلسلة غذائية أو سلاسل غذائية. وتكون النباتات الخضراء هي البداية لهذه السلسلة. إذن أول عنصر في هذه السلسلة الغذائية أو مكون في هذه السلسلة الغذائية هي النباتات الخضراء التي تتغذى عليها الحيوانات العاشبة. وتتميز الحيوانات المفترسة بالسرعة والقوة كالنمر كما شفنا في الحالة ديال النمر، وتتوفر على مخالب وأنياب. وبينما تتميز الفرائس ببنيات أضعف وسرعات أقل، وتلجأ إلى الهروب والاختباء عند الإحساس بالخطر. إذن هذا كل ما يخص بهذا الدرس. إذن تعرفنا فيه على السلاسل الغذائية، وكذلك تعرفنا فيه على كما قلنا سلوكات الحيوانات للبقاء على قيد الحياة. فكل حيوان يحاول أن يقوم بسلوك معين للبقاء على قيد الحياة أو للبحث عن مصادر مثلا الغذاء أو الدفء أو مثلا الأمان. إذن كل هذه السلوكات التي تقوم بها هذه الحيوانات تبررها بأسبابها المعينة. إذن إلى هنا نكون قد انتهينا من هذا الدرس. إن شاء الله في الفيديو القادم سوف نحاول أن ننجز الدرس الموالي. إلى اللقاء.